باغي نقرا القران، ولكن من بعد 3 ايام الاولى كنبدا نقص بلا ما نحس. بزز على راسك، بزز على راسك تصلي وبزز على راسك انك تقرا القران. في الاول تيكون داكشي اوتوماتيكي، كنحس براسي انني مفورسيه راسي انني ندير داك الحاجه. من بعد كنبدا نستشعر، لان كنكون في ال cérébral وكنبدا نهبط العاطفه، كنبدا كنستشعر داك الكلام اللي تنقراه، وكنبدا كنستشعر الحلاوة ديال داك الصلاة اللي كنصليها. الصور اللي كنت كنحفظهم هذه ما عرفت شحال من عام وانا كنصلي بهم ملي كنت صغيره، وملي باقية عاقلة عليهم، كنبقى نعاودهم نعاودهم نعاودهم. لا، نحفظ واحد جوج ايات نصلي بهم هذه المره، جوج ايات اخرين نصلي بهم هذه المره. sur le plan cérébral تيكون داكشي في الاول، من بعد سبحان الله كنبدا يهبط العاطفة وكنبدا كنستحضر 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 العظمة الله فيا. كنبدا في الاول je me force، من بعد كيولي داكشي insupportable، يعني انه كيكون داك العجز وداك الكسل اللي تيجيني. ولكن الا بززت على راسي في الاول، je me force، je me force، غادي يدخل هادشي في العادات. ملي كتدخل واحد الحاجة في العادات ديالي اليومية كتولي هوية ديالي، l'identité ديالي. كنولي كنشوف راسي من خلال هذاك المجهود اللي كندير، من خلال هذاك sport اللي عودت راسي انني نديرو. كنولي نشوف راسي من خلال هذيك الصلاة اللي ما بقيتش كنزقل الوقت ديالها. كنولي كنشوف راسي من خلال ديك قراءة القران اللي كتغذي لي الروح ديالي. donc il suffit باش كندخل ما هو غير اعتيادي ما هو اعتيادي، كنقدر نوازن ما بين رغبات الجسد ديالي والحويجات اللي خصني نديرهم باش نبقى غادي مزيان جسدا وروحا.